السلام عليكم اخواني اخواتي الكرام، مرحبا بكم في فيديو جديد في نهار جديد عند عيدي الساكي فلوغز. الصراحة ما كنتش باغي ندير لكم فيديو، ولكن الصراحة اضطريت ندير فيديو. علاش؟ شفت شحال من واحد حاليا كيشوف المصير ديال واحد الفريق اللي الصراحة ما يستاهلش انه يكون في هذه المرحلة هذه، خصوصا ان دابا حاليا شحال من سنة كنتقصاو من دوري ابطال افريقيا بصراحة بواحد الطريقة اللي غير اي واحد من الجماهير الرجاويه وحتى من اللاعبين ما راضينش على. علاش؟ خصوصا بعد هاد السنه، انا ما ندويش على هاد السنه انا عندنا لاعبين كاملين جداد، لاعبين كاملين باقيين يعني بحال تقول باقيين الله بداو كيخلقوا داك الانسجام، الله كيخلقوا داك الروح ديال الفريق، ولكن ما كايناش واحد الفعالية في داخل الملعب. داكشي علاش كتشوف ان فهمتيني بعض كثرة اكثرية ديال المباريات واخا كتكون النتيجه، ولكن ما كاينش هذيك اللعبة ديال كنفوزوا فيها واحد النتيجة ديال مقنعه، فهمتيني؟ ما كتقنعكش انك داخل الملعب انها فايز، بحال قلتي كتفوز بثلاثة النقاط وصافي. واكثر المباريات حنا اكثرية تعادلنا فيهم وخسرنا فيهم، فهمتيني؟ لان الصراحة كتشوف فريق ديال الرجاء اللي فريق الصراحة ما فهمتيني ما ندويش عليه انا، الالقاب ديالو هما اللي كيدويو عليه، لان فريق الصراحة عالمي وما يستاهلش هادشي اللي كيطرى عليه بزاف. ان الصراحة هادشي اللي كيطرى عليه ما خصوش يطرى ليه بتاتا، لان دابا حاليا خاصو يكون تا هو في دور المجموعات ويكون هادشي. خوتي نقدر نقول لكم واحد الدور مهم، دور مهم لفريق الرجاء، فهمتيني؟ هادشي خاصو ضروري يتقال. شي فريق الرجاء ما حد شي بحال اللي وقع الكوكب مراكشي، بحال اللي وقع الكوكب. انا علاش الكوكب طايح ال deuxième série؟ لان كيجيو عند بعض الجماهير، فاش كيجيو الجماهير وهذيك المنطقة كنعرفوها سياحيه، كنعرفوها حنا سياحيه. شوف كره داخله فيها في هادشي، داخله فيها في هادشي، خاص بنادم يوعى بهادشي، فهمتيني؟ تصور ان مراكش مدينة سياحية وانت غادي تجي تخرب واحد المدينه، تجي كتفرج عندك 90 دقيقه، عندك 90 دقيقة تسالي من 90 دقيقة تلوح هذاك الخبط ديالك والكبد ديالك تلوحو في ديك المدينه، وديك المدينة ما دارت لك والو، فهمتيني؟ عندك شي حاجة كتقولها في ال terrain كتغوت هادي ممكن من بلا صداع بلا مشاكل بلا والو. اما تسالي تمشي تخرب واحد المدينة، وديك المدينة كيجيو لها السياح وكيجيو لها واحد النسبة كبيرة ديال السياح، والسياح هما اللي هازين ديك المدينة، يعني هما يطيحوا ال deuxième série تولي تلعب من الهوات، و فهمتيني راك عارف الهوات كل كيجي 150، يعني 150 يعني فهمتيني يقدر فهمتيني يحكموهم في شي la zone ويبقاو غاديين بهم حتى المحطة ولا يجيبوا لهم كيران يديوهم. هذا مثال exemple عطيته لكم بحال الشكل ديال مراكش. اما بالنسبة للموضوع ديال الرجاء اخوتي حنا عينا، يعني ماشي عينا، بغينا نشوفوا هاد الاطراش. عندكم نتوما واحد الدور، دور كبير في ان الرجاء اخوتي ما غاديش تبقى توصل لبطوله، ما تبقى توصل لدوريات كبار، ما تبقى توصل لوالو. علاش؟ خلينا داك تبقى تلبس الكحال ودير ماسك، دير casque، دير cagoule، طراب وهادي بزاف ديال الحوايج. خوتي عندك 90 دقيقة كتدخل كت supporter الفرقة ديالك، كتشجع الفرقة ديالك. شو ها هو مشى البدراوي، غيجيبوا لك دابا حسبان ولا بوطريقة وشوف شكون اللي غادي يجي عاوتاني، ويمشي مدرب ويجي مدرب، وتولي الفرقة فهمتيني غير مجروجة. حنا كاملين كنموتوا على الفرقة وعزيزة علينا الفرقة وكن supporter ها. تصور انا مبقيتش، انا فاش نزلت والله ما مشيت لل terrain. علاش؟ انا كنشوف هذاك الشيء اللي مبغيتش انا نكون غادي ال terrain نكون لابس تيشورت هادي، ما كانش كيوقع هذاك الشيء. نكون لابس تيشورت انا وسط مدينتي ولابس تيشورت، يجي يوقف واحد يقول لك تيشورت هادي، فهمتيني؟ يعني المشاكل حنا كنهربوا منها. وعندنا شي حاجة اللي اهميات، فهمتيني؟ الاولويات ديالي انايا ماشي هو نمشي لل terrain، عندي شي حاجة اللي اهمية لل terrain. بعض المرات كتجيك وقيته باش تمشي لل terrain. المهم ماشي هو الموضوع ديالنا حنايا ديال ال terrain نمشي لل terrain. الموضوع ديالنا هو انك الفرقة تغني، دير، قول اللي بغات، فهمتيني؟ هادي ت supporter الفرقه، ولكن هذاك الشيء اللي كيطرا ان ماشي ندويش على كلشي اخوتي، انا راه عمري ما كنعمم ولد الفرق. هذاك الشيء اللي كيطرا ولاد الفرقه، بعض الفئة اللي ما كنحسبهمش انا ولاد الرجاء، ما كنحسبهمش ان رجاويين، ما كنحسبهمش انهم. يعني كينتميو لهذا الفريق ولا كينتميو لهذا الجمهور، لان الجمهور ديال الرجاء معروف عالميا وجمهور، فهمتيني، مفيش هادشي ديال الصداع، المشاكل والشغب، هادشي ما كاينش. حنا بالعكس، فهمتيني، كيحترمونا جميع الدول، سواء عربية سواء اجنبيه. كيحترمونا علاش؟ بال discipline ديالنا، بالاحترام. يحترمونا يحترموا اننا كنحترموا الخصم ديالنا، سواء خسر، سواء خسرنا، سواء ربحنا، كنحترموا الخصم ديالنا. حيت ما يمكنش لينا حنايا عندنا في واحد الفريق وما نكونوا كنتقبلوا الفوز وما نتقبلوش الهزيمه. الا ما كنتيش كتقبل الهزيمه، يعني بلا ما ننصحك انك تتابع مباراة ديال اي مباراة في المباريات، سواء في كره القدم سواء في اي رياضه، فهمتيني، لان الهزيمة هي اللي كتعطيك واحد الاصرار باش انك المباراة الثانية تكون تفوز بواحد النتيجة اللي تكون هي ايجابية وتعطيك واحد ثلاثة النقاط، فهمتوني. هذا. ولكن بالنسبة للموضوع ديال المدرب، ها هو مشى لينا المدرب، غيجي واحد المدرب، غيجي عاوتاني مدرب، ولكن حنايا عارفين حنايا، فهمتيني، حنا شوف الفرقه، حنا عارفين ان هذاك اللي كاينين وسط، شي يقولوا لهم المسيرين ديال النادي، اخوتي راه هما ماشي، شوف شي المسير بغيت نقول ليه بغيتي ياكل يدبر على راسو، كيخدامين الله يسهل عليهم. ولكن بغينا هاد المسيرين واش عندهم شي فعاليه؟ شي فعاليه؟ علاش ما كي فرقه ديال الرجاء، علاش ما ديروش واحد الدورات تكوينيه بينكم وبين الجمهور، خصوصا الجمهور اللي باقي صغير؟ انا كندوي على الجمهور اللي باقي صغير وهذا الجمهور، وبينكم وبين هاد الاطارات اللي، فهمتيني، هذاك فاش كيلبس الكحل وكيدير ال cagoule، صافي، فهمتيني، شكون لا يعرفو؟ شكون لا يعرفو؟ ولا ضربوا لك واحد 10,000، 2000، 5000، 10,000 cagoule، شكون غتعرفهم؟ راه حنا جانا هنا دولة عربية صاحبي، واش كضرب خوك، كضرب خوك مسلم، كضرب خوك ولد بلادك، تلقاو تلقى جاركم ولا خوك دايز من شي بلاصة، تشي شي حجرة تجي فيه وانت ما عارفوش ان هذا خوك، يلاه تولي قاتل وتقاتل خوك، الله يحفظ الله يسر. المهم حنايا في حق الله بغينا هاد الفرقة هادي العام الجاي، فهمتيني، هاد العام صراحة نقدر نكونو troisième، quatrième، شو الرجاء هاد العام شوف فين تولي، فهمتيني، ماشي بلاصة هادي، والله ماشي بلاصة. وكنتمناو لهاد الفريق هذا خوتي انه، فهمتيني، الصراحة الحين والله اليوم سمعت ان فريق لعب ديال الاهلي وديال الترجي، قلت علاش الرجاء تا هي غدا ما عرفتش مشى ملعوبه يومين، ملعوبه الوداد تا هي، علاش الرجاء تا هو ما يكونش هو باقي مشارك حتى النصف، حتى النهائي؟ منين دينا كاس العرب صافي مبقينا كدينا حتى شي كاس، بقينا دينا حتى شي كاس، بقينا حتى شي كاس دينا، ما عرفتش كاس من وراها ديال. المهم انا ما الصراحة ما بقيتش مركز في كورة بزاف لانه ولاو فيها، فهمتيني. المهم واحد الموضوع اخر، هذا الموضوع اللي بغيت ندوي عليه هو كنتمنى ان، فهمتيني خوت، راه فاش كتجي لل terrain، فهمتيني، راه شفنا ديك السيدة اللي ماتت الله يرحمها، وداك السيد تا هو، راه بغينا نبقاو نشوفو هادشي. راه كورة صاحبي، 90 دقيقة كتسالي من 90 دقيقة كتضحك، كتخرج تضحك، فهمتيني. اللي دايما اللي دايما ال claquage اللي دايما خوتي دايما قرآن الله، القرآن هو اللي دايم، هو اللي دايم، فهمتيني، القرآن هو اللي دايم، فهمتوني الخوت. هادشي علاش كنقول لكم، فهمتوني، شي حاجة اللي غادي تضرني ما عندي لاش نديرها، والله والله الصراحة شي حاجة اللي غادي تضرني وغادي دير ليا هذا ما عندي لاش ندير. هما فهمتوني بنادم كورة الا كنتي، فهمتيني، واحد الجمهور انت من داك الجمهور اللي كتحب الفرقة ديالك، الا شفتي شي واحد كيدير شي حاجة غلط، حاول ذكره، شي ذكر فين الذكرى تنفع المؤمنين. هذه هي اللي غادي نختم بها. السلام عليكم، تحياتي، لما تنساوش، فهمتيني، اخبار فراسكم، تحياتي والسلام عليكم.